فواحد الكاسرول فيها الماء مغليان غادي نزيد شي شويه ديال الملحه، فين غادي نحط واحد الربعه ديال الكاوكاو الرومي، هذا اللي كيكونوا الحبات ديالو كبيبرين شي شويه ولا كيتواتلنا في هاد المملحات. غنحطهم في هاد الماء يغلى واحد 5 دقائق بيد ما شربوا لنا ديك الملحه وفتا لينا الكاوكاو ورطاب لينا. صافي غادي في جهه اخرى غادي نشد واحد 2 كيسان ديال الدقيق فورص رطب، كيف ما يمكن لكم ديروا دقيق القمح الكامل غير غربلوه. غادي نزيد معاهم واحد نص معلقه ديال العطريه المكسيكيه هذه اللي كتكون حمراء، واحد المعلقه ديال سنيده. المعلقه ديال سنيده ضروريه باش تعادل لنا المذاق وهاد المملحات يجيو حليلوين هكا. غادي نزيد واحد المعلقه صغيره ديال الملحه وواحد الخماره ديال الحلوى. الخماره غادي تخليهم يكونوا خفاف وهشاش وفتيين من الداخل. صافي غادي نزيد واحد الرشه ديال الابزار وغادي نخلط هاد الدقيق مزيان حتى يتجانسوا ليا العناصر كاملين. بالنسبه لجوج كيسان ديال دقيق الفورس هي رابعه، انا كنعبر بكاس ديال العنبه ديما. المهم صافي هاد كاوكاو فاش تسقطر مزيان ونشف درتو فواحد لاطا ودخلته للفران. غندخلو غير ينشف ويتحمر واحد شويه، ما تحمروش بزاف، غينشف من داك الماء ويتحمر شي شويه صافي وخرجوه. واحد جهه اخرى شديت واحد البول كسرت فيها واحد 2 بيضات كاملين. بيضات ديرهم غير مويان ماشي مهم يكونوا باردين اولا بحراره الغرفه. صافي وغادي نزيد عليهم واحد نص كاس ديال الحليب، الا لقيتوه كامل الدسم غادي يكون مزيان. وغادي نحك عليهم شي شويه ديال هذه شنو سميتها الكوزه. الصراحه كتعطي واحد المذاق زوين صدماتني. ما كنتش كنتوقع غادي تجي بحال هكا فيهم. صافي زدت شي شويه ديال الابزار وغادي نزيد واحد المعلقه صغيره ديال الملحه في المجموع. دابا راه درنا معلقه ديال الملحه النص في الدقيق والنص هنايا في البيض، وواحد المعلقه كبيره ديال الثومه هذه اللي كتكون غليظه كتكون بحال السميده، هي اللي كتواتى في المملحات، ما ديروش هذيك الرقيقه. ديروا هذه اللي بحال السميده. صافي وكنخلط بواحد الفوي، ما تضحكوش عليا الفوي ما عارف فين جلاوها ليا، قديت غير بهاد اليد ديال الطراب. المهم من بعد ما تحمر ليا واحد شي شويه داك الكاوكاو خرجته من الفران. غادي نديرو في واحد البانيو ما تخدموه به حتى يكون برد تماما عاد تبداو تخدموا. هاد المرحله انا غادي قصرت فيها ما امكن، ولاني جات شي شويه طويله، غير صبروا معايا باش تفهموا مزيان التقنيه باش تنجح لكم هاد المملحه. غادي ديروا شي شويه ديال البيض، ديروا غير شي شويه، وغادي تزيدوا شويه الطحين، عودوا ديروا غير بشويه بشويه باش ما ديروش ما يتجلطش لكم داكشي يعني. ما تكتروش غير بشويه بشويه، كيقول لك بقطره بقطره كيحمل الواد. هذا هو المبدأ ديال هاد ديال هاد المملحات، ها بشويه بشويه حتى هذيك الكره كتجمع وكتغلف لينا بديك العجينه. كنبدا ندير شويه ديال البيض شويه ديال الدقيق وانا كنحرك، وتتحرك مثلا الا بان لكم خاصو مثلا الدقيق ما تحركوش وهي هكاك باقا فازكه. حركوها بشويه بشويه وديروا الدقيق وعطيوها الوقت ديالها باش ما يتعجنش لكم هذاك الشيء وتولي كره وحده. ديروها بشويه بشويه باش يبقاو الكرات مفرقين على بعضياتهم. كنتمنى تكونوا فهمتوني. كنبقى كنستمر شويه بيض شويه دقيق حتى كنكمل الكميه اللي عندي. هانتوما كتشوفوا غير بشويه بشويه بالعقل حتى كنكمل. صافي كتبقى ليا هنايا قيمت واحد 3 المعالق ديال الدقيق. غادي نزيد عليهم واحد هذاك النص اللي بقى ليا من العطريه المكسيكيه وشويه ديال التحميره. انا ما درتش هاد العمليه من الاول حيت التحميره كتعطي شي شويه واحد لوغو مجهد. اللهم نخليوها حتى لاخر ايطاب. علاش؟ باش تعطينا الكولور وفي نفس الوقت ما تجيناش مجهده في المملحات ديالنا. صافي زدت شي شويه ديال البيض ودرتها اخر دقيق درتو معاكم اللي هو فيه هذيك العطريه المكسيكيه اللي بقات وشي شويه ديال التحميره. كتشوفوا كيفاش المملحات تبدل لهم اللون ولا بحال الاورانج
مغلوق، ها نتوما كتشوفوا. صافي هنايا كيكونوا واجدين باش يطيبوا. بالنسبة للطياب ديالهم ممكن تقليوهم في الزيت، وأنا ما كنفضّلش هاد الفكرة، وممكن ديرهم في الفران. أنا الصراحة درتهم غير في الفران، شديت اللاطة فرشت ليها بابي كويسون، فر طلقت عليها هاد المملّحات. كتحاولوا تفرقوا بين الكرات باش ما يلصقوش مع بعضياتهم، وكل وحدة تاخد حقها من الطياب. هانتوما كتشوفوا راه كاين شي كرات كيتلاصقوا مع بعضياتهم، ولكن ساهلين باش تفكوهم وتعاودوا تكوروهم وتحطوهم في اللاطة عادي. صافي الفران كيكون مسخّن مسبقًا. كندخّلهم وكنقص ليه على أهدى درجة، وكنخليهم يطيبوا على خاطرهم باش يجيونا مقرمشين. الصراحة تيجيو واعرين والمذاق ديالهم خطير، وحتى في الخدمة ديالهم ساهلين ما فيهمش بزاف ديال التمارة. وتنتمنى يعجبكم الفيديو، تخليو ليا شي لايك وشي تعليق اللي كيفرحني. يلا وبسلامة عليكم.